عسلامة عسلامة ومرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم فيلا exceptionnelle، فيلا تعمل عليها الكيف، فيلا architecture moderne، finition روعة، مش ناقصة حتى شيء. الفيلا متاعنا مبنية على مساحة 530 متر مربع، والمساحة المغطاة 330 متر مربع، متكونة من صالون كبيرة، cuisine bien équipée، عندنا trois suites في ال bloc de nuit وعندنا chambre في ال rez-de-chaussée. En total يعني عندنا تقريبا 4 salles d'eau et 4 chambres. اللي يميز الفيلا نتاعنا اني موجوده الموقع الاستراتيجي نتاعها، يعني موجودة في حمامات sud، ماناش بعد برشا على ياسمين الحمامات، même pas 500 متر، يعني على Port Marina وين les hôtels، وين يعني les restaurants والبحر والجو هذاك الكل. الفيلا نتاعنا بالحق فرصة للناس تلوج القرب للبحر، القرب يعني les commodités الكل. جاي في quartier privé، quartier يعني résidentiel، كله فيلات في نفس ال standing كي هكا، يعني تباعوا ما شاء الله فيسع فيسع بحكم الموقع متاعها. تابعوني في الفيديو من الاول حتى للاخر باش نكتشفوا اكثر تفاصيل، ويلا بينا نبداو الجولة متاعنا. عسلامة ومرحبا بكم مرة أخرى. باش نلقاو لهنا عندنا façade ياسر ياسر مشرهة وتعمل الكيف، كلها يعني décoration في revêtement effet bois من لهنا ولهنا، كلها en gris à la masse كيما تشوفوا معايا، effet marbre كي تعمل حاجة تعمل الكيف كيما تشوفوا revêtement لهنا. عندنا لهنا des baguettes en LED، يعني في الليل عندها منظر بالحق يعمل الكيف. نصورها لكم في الليل ونوريكم يعني لقطات في الليل. عندنا كيف كيف ال LED لهنا كيما تشوفوا معايا، عندنا لهنا كيف كيف ال LED بحذا ال porte coulissante نتاعنا، يعني l'abri de voiture لهنا مدخل السيارة نتاعنا، كلها مخدومة بالجرافيتي في ال côté هذه، يعني مهتمين باقل التفاصيل مع finition روعه. عندنا كيف كيف لهنا des plantes décoratives يعني في l'entrée نتاع الدار نتاعنا. و même temps عندنا لهنا الكياس يعني جاية في impasse، يعني الكياس نتاعنا لهنا كله باش يتريكل على حساب le propriétaire بالطبيعه. juste عندنا لهنا فيلا في ال côté هذيا كيما تشوفوا معايا هذيا vendue، وعندنا قبلها بشوية عندنا terrain يعني مازال باش نخدموا فيه فيلا، كي تحضر هذيك مازال en chantier، يعني كي تحضر يريقلوا الكياس على حساب le propriétaire. باش نلقاو لهنا l'entrée principale نتاعنا porte à pivot كيما تشوفوا معايا، fer forgé، حاجات de bonne qualité كلها مخدومة مع ال LED كي الفوق مخدومة كي نصورها لكم في الليل. باش ندخلوا مع بعضنا باش نلقاو لهنا الفيلا نتاعنا حاجة تعمل كيف بالحق روعه، architecture moderne، يعني الفيلا نتاعنا فيها روح ومشرها وترحب بيك، يعني من l'entrée نتاعنا ترحب بيك هكا. نلقاو architecture كيما قلت لكم moderne، كلها يعني مخدومة بال poteau ذا gris à la masse، يعني revêtement gris à la masse في ال noir مع les LED هكايا. عندنا من هنا graffiti، bande graffiti في ال noir. عندنا لهنا زاد لهنا كله ذاك يعني décoration en bois كيما تشوفوا من هنا ذي en graffiti. باش نلقاو en face لهنا ال piscine نتاعنا كيما تشوفوا معايا، نعملوا جولة فيها bien détaillée ان شاء الله. قبل ذاك باش نوريكم لهنا l'abri de voiture نتاعنا. عندنا لهنا مدخل سيارة، يعني تهزلنا كرهبة زوز maximum كيما تشوفوا معايا. باش نلقاو لهنا ال porte coulissante نتاعنا، يعني مدخل السيارة نتاعنا فيه porte coulissante. والحاجة اللي جلبت انتباهي يعني نوعية البيبان الذوما كلها يعني fer forgé، وباش نربحوا برشا espace يعني تقسم بالفردة ب moteur coulissant كيما تشوفوا معايا. تنوريكم كيفاش بالضبط، يعني كيما تشوفوا معايا تتقسم بالفردة وياخذ بلاصتو غاديكا كله بال commande بالطبيعة. juste pour le moment انا مخدمو manuel على ذاك. كيما شفتوا معايا l'abri de voiture نتاعنا لهنا كلها يعني مخدومة بزليز. لهنا باش نلقاو على يدنا اليمين des plantes décoratives مع ال clôture ماشيين ومزينه بالحجر زاده، حاجة تعمل كيف ومزيانه، مهتمين باقل التفاصيل، les oiseaux de paradis احجام كبيرة بالطبيعة. باش نلقاو لهنا ال piscine نتاعنا، piscine skimmère standard، يعني 4 mètres sur 8، يعني الطول نتاعها 8 متر. والعرض نتاعها 4 متر، piscine يعني ماء net. نشوفوا معايا من هنا zone بلاصة ال cascade، عاملة منظر كتابلو، يعني حاجة تعمل الكيف ما شاء الله. كما تشوفوا معايا كيف كيف لهنا عندنا en face tableau مزيان برشا، كله يعني revêtement في ال gris à la masse، يعني بالحق مهتمين باقل التفاصيل وصارفين عليها بالقدا بالقدا. les niches هذوما ماشيين زادا كيف كيف revêtement en bois، gris à la masse في bois. كيما تشوفوا معايا، تفرجوا في الفيلا نتاعنا، كبر الجردة نتاعنا، يعني jardin كلها gazon، كلها des plantes، حاجة تعمل الكيف و ambiance مزيان على الاخر. باش نلقاو هنا عندنا douche extérieure لل piscine، كيما تشوفوا معايا كله مخدوم موزايك. عندنا لهنا douche l'extérieur. البلاصة هذه بالطبيعة ال local technique نتاع ال piscine، وين les filtres وال moteur نتاع ال piscine وال cascade وكل شيء. باش نلقاو في ال zone هذيا عندنا دوش، يعني toilette extérieure كيما تشوفوا معايا، يعني من غير ما نمسخوا في الصيف خاصة، من غير ما نمسخوا الفيلا نتاعنا، عاملين espace يعني ك toilette extérieure من غير ما ندخلوا للفيلا نتاعنا ونمسخوها كل شيء على برا. باش نلقاو لهنا بيت صغيرة زاده، بيت صغيره، tout ce qui est technique في الفيلا، يعني chaudière وال installation الكل موجودة لهنا كما تشوفوا معايا. الفيلا نتاعنا forme isolée، يعني ما فيهاش jumelage من حتى côté، كلها يعني isolée، شبابك دايرة على côté الكل، l'éclairage تاع الشمس يعني داخل من البلايص الكل كما تشوفوا معايا، ودايره ب les plantes بالطبيعة كما تشوفوا معايا. وحتى الاضواء زاده في الليل تكون ضاويه على côté الكل. الفيلا نتاعنا عندنا هنا plante تعمل الكيف، مزيانه برشا، خاصة كي تكبر هذيا فيها منظر مزيان، حاجة تعمل الكيف. شوفوا l'espace gazon يعني كبير بالقدا بالقدا، نستغلوها الفيلا نتاعنا كيما قلت لكم نجم نستغلوها ك investissement، ك maison d'hôte، نجم تكون بحكم قربها للبحر ولا تاع سكنة على طول، خاطر فما عباد تسكن لهنا على طول. كيما تشوفوا معايا الفيلا نتاعنا بالحق décoration مزيانة برشا، architecture très moderne وعملت عليها الكيف. تفرجوا في المنظر وك الروعة وك الجمال. ندخلوا مع بعضنا للفيلا نتاعنا، نلقاو لهنا يعني الفيلا نتاعنا مطلعينها par rapport الكياس، يعني بالقدا بالقدا كيما تشوفوا معايا فما ثلاثة درجات. نلقاو لهنا en face porte d'entrée principale، وعندنا لهنا تيراس كبير كله مغطي زادا، نستغلوه زاد الصيف والشتاء نتاع قاعدة نتاع شوية، يعني حاجة تعمل الكيف. فرجوا معايا ستا كيفاش مخدوم، حاجة simple ومزيانة. ندخلوا مع بعضنا باش نلقاو هنا porte d'entrée principale كله en bois بالطبيعة، حاجات des matériaux nobles يعني مزيانين على الاخر، حاجات de bonne qualité. دوما ندخلوا باش نلقاو لهنا عندنا صالون كبيرة ما شاء الله، يعني تزلنا صالون ولا double salon ولا صالون وبيت فطور. عندنا deux baies vitrées كبار يخرجونا على ال jardin وال piscine مع طلالة مزيانة على الاخر. فرجوا معايا يعني من الجهة هذيا كيفاش حاجة تعمل الكيف، يدخلونا اكثر éclairage حتى شبابك من deux faces، يعني من هنا ومن هنا deux baies vitrées، يعني تقريبا largeur نتاعهم 3 متر كل واحد فيهم، وعندنا شباك كبير من ال côté هذه كلهم يعني les rideaux كل شيء en aluminium. الصالون نتاعنا فيها لهنا بلاصة ال climatiseur نتاعنا، chauffe-eau préinstallé بالطبيعه، وعندنا chauffage central زادا préinstallé. فرجوا معايا في الصالون نتاعنا من ال point de vue هذه staff ياسر يعمل الكيف، حاجة simple مزيانه مع ال cache-lumière en blanc، les LED زادا في staff، حاجة مزيانه برشا وكبيره بالقدا بالقدا. تشوفوا في الصالون تاعنا يعني فيها اقل حاجة دي فيها 50 متر يعني bâti كلها صالة، وعندنا escalier يهزنا ال bloc de nuit يعني لل premier étage الفوق. ندخلوا مع بعضنا كيف كيف l'espace هذا نجمو نستغلوه بعديك، هو ال propriétaire يعني خلاه يعني و choix les clients يحب يرد jardin d'hiver اللوطا ولا اي حاجة نجمو نستغلوها، ولا حتى dressing هكا نجمو نزيدوها. كيما تشوفوا معايا شنو نلقاو لهنا، مازلنا في ال rez-de-chaussée، يعني شنو نلقاو لهنا على يدنا اليسار chambre. Chambre في ال rez-de-chaussée. كيما قلت لكم، عندنا لهنا هي en total S plus 4. عندنا لهنا ال chambre الاولى نتاعنا، فيها les dressings نتاعنا، بالطبيعة الاضاءة داخله من البلايص الكل. عندنا لهنا شباك كبير زادا، climatisation préinstallée، chauffage central préinstallé، يعني حتى système alarme كله زاد متعدي، juste تركيب هكا هو. كيما تشوفوا معايا staff، حاجة تعمل روعه، تعمل الكيف. نطلعوا مع بعضنا، باش نلقاو لهنا على يدنا اليسار salle d'eau pour les invités في ال rez-de-chaussée. كيما تشوفوا معايا، حاجات de bonne qualité، كلها importées، يعني اللي تراو فيه هذا كله راهو importé. عندنا لهنا revêtement gris à la masse en blanc، en face فما طابلو ياسر مزيان هكا في ال bleu، bleu غامق شوية عادي على الموف، حاجات des tendances جدد طالعين، ديما اخر الالوان نستغلوهم ونستعملوهم. نلقاو هنا douche à l'italienne، فيها زادا هذا الدوش نتاعنا، فيها séparation بلار من هنا، حاجة de bonne qualité في السوبال، يعني شركة تونسية هي ناجحة على الاخر ومشكوره. باش نلقاو هنا التواليت نتاعنا، وهنا ال vasque وال miroir نتاعنا، حاجات يعني حتى ال finition روعه روعه. يعني تجيو تشوفوا بحذانا sur terrain، visite gratuite بالطبيعه، وتاخذوا يعني ال finition على عينيكم. باش نلقاو لهنا من اهم بلايص في الفيلا نتاعنا اللي هو المطبخ، يعني cuisine bien équipée، عامل forme L هكايا، الوان simples ومتناسقه en noir، noir وال blanc، يعني ديما خارجين على بعضهم ويمشي مع الاذواق الكل بالطبيعه. باش نلقاو لهنا كيما قلت لكم كوجينتنا مش ناقصه حتى شيء presque. عندنا ال micro-ondes، ال four، حاجة de bonne qualité في الفوكس. هذه ال hotte نتاعنا كيما تشوفوا معايا، وعندنا لهنا ال plaque نتاعنا. عندنا برشا des éléments de rangement كيما تشوفوا معايا، تفرجوا، يعني نجموا مستغلين l'espace الكل. عندنا لهنا lavabo نتاعنا كيف كيف، فيها شباك. عندنا لهنا vue مزيان برشا على ال piscine نتاعنا، حتى يعني تلقاها امرأة عندها صغار قضيتها في الكوجينة وتتفاقد صغارها يعوموا في ال piscine على عينيها. يعني هنا عندنا بلاصة التلفاز، قارين له حسابه بالطبيعة. لهنا عندنا machine à laver ولا يعني machine à laver وماكينة الصابون، يعني الزوز مع بعضهم، ضيعت الاسم. باش نلقاو هنا baie vitrée كبير يخرجنا على ال jardin وال piscine نتاعنا. تفرجوا في الاطلاله وكل المنظر، حاجة تعمل الكيف بالطبيعه. يعني l'architecture نتاع ال quartier الكل مخدوم مع بعضه، وعندنا sans vis-à-vis. يعني الفيلا كيما تشوفوا معايا هذه مش حله حتى شباك، الفيلا هذيك كيما تشوفوا مش حتى حله شباك، juste شباك صغير نتاع تواليت وشباك fumé زاده ما يظهرش. يعني كيما تشوفوا معايا ما عندنا sans vis-à-vis، يعني خصوصية تامة ما شاء الله. قارين كما قلت لكم، قارين حساب كل شيء. نعاودوا ندخلوا مع بعضنا، كما وريتكم هذه الكوجينة نتاعنا مزيانة على الاخر، staff روعة، الإضاءة داخلة من les côtés الكل، ال chauffage central préinstallé، climatisation préinstallée. هذا choix لل client، هو يحط les matériaux اللي بعديك، يعني الحاجات اللي تساعده هو. باش نلقاو لهنا escalier كله مخدوم بالرخام، وعندنا لهنا هذا كله الومنيوم كما تشوفوا معايا، وعندنا لهنا اضاءه زاده مزيانه برشا علينا اليمين. نطلعوا مع بعضنا لل bloc de nuit، يعني للطابق الاول كما تشوفوا معايا. نلقاو لهنا كيما قلت لكم طلعنا على دروج، مرتاح على الاخر. لهنا كلها حاجة زايدة معناتها باش اكثر اضاءه تدخل الفيلا نتاعنا كيما تشوفوا معايا. شنو نلقاو لهنا en total؟ يعني trois suites، باش تدخلوا لهم بالواحد بالواحد. نبداو بال suite الاولانية على يدنا اليمين. شنو نلقاو؟ suite كبيرة وواسعه ومشرها كيما تشوفوا معايا. فرجوا معايا كبر البيت نتاعنا، فيها double terrasse زادا. يعني عندنا première terrasse من هنا، هذا terrasse commun مع chambre اخرى كما تشوفوا معايا. ال garde-corps لهنا كله مخدوم باللار، يعني sécurité. كيما تشوفوا معايا. باش نلقاو لهنا زادا deuxième terrasse في même chambre، يعني deux terrasses في ال même chambre، اكثر éclairage واكثر يعني اضاءه طبيعية وهواء طبيعي داخل الفيلا نتاعنا. هذا accès للفيلا اخرى التالي كيما تشوفوا معايا. باش نلقاو لهنا التراس نتاعنا، شوفوا ال revêtement اللي مخدومة اللي وريتها لكم من برا كيفاش منظر يعمل الكيف. يعني chambre كبيرة بالكدا بالكدا، تفرجوا فيها من point vue هذه staff، يعني حاجة روعة. ال cache-lumière en blanc، كل شيء حاجة simple، يعني خاصة اللون الأبيض ديما مرتاح للعين، مناسب للأذواق الكل. عندنا لهنا les dressings نتاعنا يمين ويسار كما تشوفوا معايا، وحنا en face لل toilette salle d'eau نتاعنا كما تشوفوا معايا، كلها مخدومة revêtement في ال blanc وفي ال noir، خاصة في ال noir عادي منظر مزيان برشا كي تابلو هكايا. عندنا لهنا دوش طابع ايطالي يعني كما تشوفوا معايا، وعندنا لهنا séparation، وعندنا لهنا double vasque كما تشوفوا معايا. يعني تفرجوا مهتمين حتى les qualités، حاجات يعني بالحق صارفين عليها بالكدا بالكدا. ال miroir زادا كبيرة بالكدا بالكدا. عندنا لهنا تواليت نتاعنا chauffage central préinstallé، يعني مش ناقصة حتى شيء، تجيب داكشي وتسكت. finition روعة كيما قلت لكم. نتعداو تو لل deuxième suite نتاعنا. علينا اليمين تويكا ندخلو لل deuxième suite نتاعنا. شعلوا الاضواء باش نلقاو لهنا en face، يعني علينا اليمين dressing نتاعنا كبير زاد على كبر الحيط كيما تشوفوا معانا. باش نلقاو لهنا علينا اليسار ال salle d'eau نتاعنا، يعني الالوان كل salle d'eau عندها الوان مختلفة. عندنا لهنا grille à l'armoire مخدومة مزيان برشا في ال bleu، ده عجبني على الاخر، عطي على الموف هكا شوية، touche italienne بالطبيعة ال italienne. ال séparation تاعنا، عندنا ال vasque نتاعنا، كل شيء يعني les sanitaires كيما قلت لكم في ال sous-sol كلها حاجات de bonne qualité. ال miroir نتاعنا، وعندنا هنا تواليت نتاعنا juste ناقصه كيما قلت لكم. الفيلا نتاعنا راهي مازالت كي حضرت، فما quelques retouches تاع finition وكهو، يعني مازالت جديدة عمرها لا تسكنت كيما تشوفوا معايا. نتعداو مع بعضنا لل chambre نتاعنا، باش نلقاو كيف كيف زادا chambre واسعة كبيرة نشرها. شوفوا يعني الضوء الشمس داخل من البلايص الكل. عندنا لهنا deux fenêtres من هنا، وعندنا لهنا تيراس نتاعها كيما تشوفوا من ال point vue هذه staff زادا مخدوم finition مزيانة. عندنا لهنا التيراس نتاعنا فيها اطلالة مزيانة ياسر كيما تشوفوا معايا. عندنا لهنا ال jardin نتاعنا كيما تشوفوا. نعاودو ندخلو نتعداو للفيلا لل suite نتاعنا الاخراني، يعني الجناح نتاعنا الاخراني. باش نلقاو لهنا كيف كيف chambre كبيرة زاده فيها التراس نتاعها، staff مخدوم روعة. عندنا لهنا tête de lit يجي لهنا، عندنا لهنا زاده كلها يعني كيما تشوفوا معايا الإضاءة سهلة حاجة pratique. باش نلقاو لهنا dressing نتاعنا عامل forme L هكا كله des éléments، يعني هزنا البش الكل chambre الكل بال dressing نتاعها، حتى les qualités نتاع البيبان كلها يعني société تخدم فيهم حاجات مزيانين de bonne qualité تقريبا في الفران هذايا. نلقاو لهنا salle d'eau نتاعنا، كل salle d'eau مختلفة على أختها. باش نلقاو revêtement في ال blanc و revêtement في ال noir هكا يعطي منظر مزيان برشا، noir space ولا شو يسميوه هذا كيما الالوان الفضاء والحاجات هذيك. باش نلقاو لهنا عندنا ال vasque نتاعنا، ال miroir، douche à l'italienne، ال séparation نتاعنا بالار كيما تشوفوا، التواليت نتاعنا chauffage central préinstallé، يعني juste تركب هكا هاو. ان شاء الله. OK، نكونوا كملنا الجولة نتاعنا اليوم. حاجة تاع finition هذه بسيطه، عندي des retouches الاخرانيين كيما تشوفوا معي، خاطر مازالت كي حضرت. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيلا اللي اقترحتها عليكم اليوم. العقار نتاعنا مطروح في السوق بقيمة 1150، يعني مليون دينار، يعني مليار و150، négociable بالطبيعه. حاجة تستحق finition روعه، superficie terrain كبيرة par rapport l'emplacement، يعني 530 متر، وقريبه برشا لياسمين الحمامات وجنان الحمامات. حتى كي تعملوا طلة خاصة في وسط الياسمين غاديكا، بالحق فيلات يقول لك مليار و300 ومليار و400 و standing نتاع les années 80 و 90، يعني standing قديم. حتى باش تاخذ حاجة في السوم هذاك باش تصرف عليها يعني 200 و 300 مليون زايدين باش تعمل standing جديد والحاجات جديده. يعني نجموا نستغلوا خاصة البلاصة هذه، même pas 500 متر على مارينا وياسمين الحمامات والبلايص هذيك الكل، حتى البحر يعني à pied même pas 7 10 minutes على الساقين، par voiture يعني même pas 2 3 minutes تلقاك في البحر. ان شاء الله تكون عجبتكم العقار نتاعنا. اتصلوا بينا، يعني تلقاو الارقام الهاتف ولا par واتساب بالطبيعة في صندوق الوصف ولا في ال titre من الفوق. اتصلوا بينا ومرحبا بكم.